Fire M10 مافيا DJ Glue and let's go. Yo, Double M, X Fire, M Steel, مافيا DJ Groove, and let's go. نشبح في المشاكل، قلمي يبدا هايج، نرتب في الاحداث، نوزن كلمات، نعطيك النتائج، وباسلوب الراب اللي كان نوصلها نحللها، نشبح شن اصلها نحاول نعدلها، على سبة اي انسان يقدر يستقبلها، اللي مات خلاص نساه، نرجعوا للحياة، المرض في عقول الناس نلقوا له دواه، ارفع يدك فوق نادي يا الله، احفظنا من الغدر والخيانة يا الله، استرها معانا لما نفكر في الخير الشياطين تلف ورانا. نفتح الموضوع ونحكي بحقانية، نبدأ بالشباب وأثرت عقلية، حشيش ولا رتان قلبتهم باللقوية، خضرت في كل مكان روج وحتى مية، عكس كل خميس يجيب معاه بنية، حشيش ولا سكير منكرات يومية، هذا يبي حشيش يلف ديما ويدور والفلوس ما فيش، لا عمل ولا خدمة ويدور باش يعيش، في الزمان القديم عايش الحياة ضربها في تطنيش، لف الزمان ودار ورد على الحشيش، توا ضرب الأعصار بعد في ما فيش. نبدأ من جديد نحكي على البنات، لا احترام لا أخلاق ونسن العادات، عادات والتقاليد عندهن ماضي فات، تجي حتى في الحب دعارة وإغراءات، تبي تاخد قرار وتاخد أحلى وليد، هلبة عنده فلوس سكنها في أحلى بيت، أول شي المال وبعدين البنين، نعيشوا في الحياة هيك متريحين، دعارة في كل مكان والحب في النسيان، معرفتش شنو السبب أقارب والوالدين، والله عجبها الجو وابتعدها عن الدين، ما تفكر تتوب ولا ترجع لله، تقول لك هذا الجو لقيت ايام احلاه. ونبدا ثالث شيء نحكي على البشر، لا خدمة ولا قدمة والحزن انتشر، حزب ولا غيرة قدامك يبدا طيب يلف من وراك في حركة حقيرة.